ليش ده اخلاقك يا عبد الحسيب؟ عم يقتلونا، عم يقتلونا، بس ما عم يخلونا عم نلعب بالطابة. ما عم تلعب بالطابة؟ لا ولا عم يخلونا نقعد بالشارع شوي ولا جنب رفقاتنا. شو السبب؟ سبب هو عم يضربنا بالشارع، إن شاء الله بيموت بنرتاح منه. يعني هلا إذا مات بشار أنت بتصير تلعب بالطابة، بتصير تطلع على الشارع، بتلعب مع رفقاتك، بتقعد معهم؟ ايه إن شاء الله بيموت. شو عم نعمل له لحتى عم يعملنا هيك، عم يقوصنا؟ أنت ليش ما عملت له شيء؟ لا. هيك لحاله بيطلع بيقوس بيضربكم؟ ايه. شو بدك تقول له لبشار؟ إن شاء الله بيموت وبنرتاح منه. شو بنعمل له لحتى عم يقوصنا؟ اي والله شو عم نعمل؟ ما عم نعمل له شيء. ما عم نعمل له شيء ولا عم نحكيه. الله لا يوفقه لبشار الأسد. إن شاء الله بيموت. جوعان أنت؟ ايه. ما في عندنا مازوت. ما في عندك مازوت؟ وأنت بردان هيك؟ ايه. وحليب ما عم تشرب حليب طيب؟ لا ما في عندنا حليب. كله هدول منعهم بشار؟ ايه وعم يضربنا بشار، ما عم يخلينا ناكل كثير. الله لا يوفقه بشار. إن شاء الله بيموت. آمين.